اغلبية المتتبعين ديال الشان الكروي ديال المنتخب الوطني المغربي كتعرفوا هذا اللاعب هذا سميتو نايل العيناوي، كيلعب في لانس الفرنسي. هذا الاب ديالو شكون هو؟ هو يونس العيناوي، النجم الكبير ديال التنس السابق اللي كان كيحمل المشعل ديال المغرب في البطولات العالمية. نائل العيناوي 22 سنة، لاعب باقي صغير، يقدر يلعب في الاولمبيات ديال باريس 2024. رسميا غادي يلتحق بصفوف اسود الاطلس خلال الفترة المقبلة اللي غادي تكون فيها مقابلات برسم اقصائيات كاس العالم. هذا اللاعب هذا كيلعب في مركز ديال وسط ميدان دفاعي، يعني بالضبط المركز ديال سفيان امرابط. اذا ما يكونش عندنا ان شاء الله مشكل في هذا المركز هذا، لان سفيان امرابط المقابلة الجاية راه ما غاديش يلعب، لحقاش في كاس افريقيا ضد جنوب افريقيا كان خدا بطاقة حمراء. اذا يقدر يلعب هذا اللاعب هذا رسمي ان شاء الله، لحقاش عنده امكانيات كبيرة. ما جاش في التجمع الاخير ضد انغولا وموريتانيا يعني لظروف شخصية. الان رسميا ما غاديش يمثل المنتخب الفرنسي، ولكن غادي يمثل المنتخب الوطني المغربي، مع العلم ان هذا اللاعب الام ديالو فرنسية. تحية للاعب نائل العيناوي، مرحبا بك داخل المنتخب الوطني المغربي.